اليوم جايين بمكان رهيب، راح نشوف الغروب من اعلى الجبال في النرويج. كل مكان اكو طبيعة واكو مناطق تجنن، وهنا خاصة بالنرويج راح نشوفكم اليوم مناظر رهيبة. هسه راح نصعد الطائرة الدرون حتى نصور الغروب، وبنفس الوقت راح ابدأ بتحضير القهوة. هسه راح نبدي نسوي القهوة، والطيارة صعدناها راح تاخذ تقريبا نص ساعة حتى تصور لنا الغروب بشكل خرافي. هسه راح ابدي بطحن القهوة. تعتبر القهوة واحدة من مفاتيح الجمال في الطبيعة، لأن باختصار تنقل الروح إلى عالم آخر، وخصوصا بالهدوء الموجود بالطبيعة تسرح بينا وبأفكارنا لأماكن بعيدة. واخيرا جهزت القهوة، واللي هنا خلصت فلوسنا وانتهت حلقتنا لهذا اليوم. ان شاء الله شفتوا شي حلو وجديد، ولا تنسون اللايك والتعليق. نشوفكم بحلقات جاية ان شاء الله، وسلام.